زوران المحترف الصربي في صفوف نادي النور. ايضا كابتن عبد العظيم بسبب التغيير الخاطئ دخول وخروج، يعني هو دخل اللاعب قبل خروج اللاعب، وكان يفترض في اثناء مثل هذه الاخطاء كابتن عبد العظيم من المسؤول عنها؟ يكون مشتركه بين المساعد المدرب وايضا اللاعبين، اللاعب اللي بيدخل واللاعب اللي بيخرج، هذا يكون مسؤوليه مشتركه. اعتقد ان لاعب النور المحترف اليوم ما كان في الوقت اللي مضى كان سيء، اعتقد صوب 4 تصويبات كلها كانت تفيد الحارس، اعتقد كانت سلبيه على الفريق. اداء لعبها عباس الدرورة. عباس الدرورة على فكره ايضا كان لاعبا للنور، ولعب يعني فترات كبيره وقدم عطاءات كبيره، ولكن يعني هي لعبه الاحتراف هذه الايام. هو يلعب الان للمحيط ويؤدي ايضا بشكل ممتاز ورائع، وقدم مستويات كبيره. حسين المحسن والتسديده من حسين المحسن، لديه ارتقاء جميل ولديه قدرة على التسديد واختيار، ايضا الرؤية ممتازة واضحة لدى اللاعب هذا، يستفيد من كل امكانياته وينجح في توظيفها لصالح الفريق. اذا 4-0. اعتقد ان لاعب حسين محسن غني عن التعريف وعنده القدرة على التصويب من خارج منطقة 9 بشكل ممتاز، وايضا حتى الاختراق في الفترة الاخيرة يؤدي الاختراق بصورة ممتازة، يلعب بشكل جماعي مع الفريق. عبد اللطيف الموفق يخطف الكرة وموفق يا موفق. عبد اللطيف الموفق المحترف الجزائري، طبعا اتى هذا بعد طبعا كان موجود معاهم الكابتن ايضا المحترف الاخر التونسي وليد علي، الذي طبعا اصيب في الفتره الاولى في كتفه، ويعني عانى المحيط كثيرا بعد غياب هذا اللاعب، وطبعا عمل كمدرب بعد ان رحل الكابتن فاخر غاشي عن تدريب المحيط. وهنا سلطان العبيدي بمسؤوليه وبمجهود فردي ايضا يعني يحرز اول الاهداف عن طريق اللاعب سلطان العبيدي الذي اخترق من منطقه الجناح واتى ليكون باك يعني، وبالتالي يحرز اول الاهداف كابتن عبد العظيم. اول الدقيقه الثامنه. نعم، اعتقد ان النور في اسوأ 10 دقائق مرت عليه في الدوري، لانه لم يستطع ان يسجل ولا هدف في خلال 8 دقائق. هنا التسديده ايضا من نفس اللاعب وبنفس الطريقه كابتن عبد العظيم. اللاعب يسجل بشكل جميل، اللاعب حسين سلمان تو هو على فكره يعني يا دوب تو واصل من امريكا في اليومين الماضيين، يعني حتى ما يعني لم يستطع الانسجام مع الفريق. هو طبعا من اميز لاعبين بعد حسين المحسن، ولاعب ناشئ كان في العام قبل عامين. اعتقد انه كان ياخذ على عاتقه المسؤوليه في كثير من المباريات المحيط، واليوم يقدم مباراه ممتازه، خاصه انه كان منقطع ومشتاق الى انه يلعب كره اليد، وهذا عاطلنا اليوم الى الوقت هذا، فهو قاعد هنا الفاست بريك الجماعي، وهنا ايضا المحاوله من هذا اللاعب حسين المحسن، لكن ايضا يعني لم يحطها بشكل مطلوب، وبالتالي الكره لصالح النور. مصطفى الحبيب يحاول وفنت سريع، هنا المحاوله لكن ايضا اعتقد انها خطا من عبد الله الحماد، كان يجب عليه ان يدخل مباشره هو الى المرمى. اعتقد ان لاعبين النور اخطاء 4 اخطاء فنيه في خلال 10 دقائق الاولى، اعتقد ينقسم التركيز، وايضا التصويب ما كان زين، لكن الاخطاء الفنيه في 10 دقائق 4 اخطاء فنيه اعتقد تكلفهم عباس الدرورة يلعبها الى الطويل، حسين سلمان مرة ثانية إلى عبد اللطيف الموفق، يحاول فنت لكن أيضا مع هشام، ويعني إذا ما على الورق الأفضلية للنور، وعلى الملعب الأفضلية هي للمحيط. وهنا الفاست بريك، الهجوم الخاطف لهشام العبيدي، لكن أيضا المتابعة الممتازة وتعطيل يعني خطأ فني في وقت كابتن عبد العظيم. مطلوبة هذه الأخطاء بدون يعني ان تكون فيها نوع من الاستبعاد لمده دقيقتين. اذا ذكاء لهذا اللاعب حسين، عمل دفاع صحيح 100%، واستطاع انه يوقف فاست بريك، واعتقد تحسب الى حسين الطويل. هذا حسين الطويل عفوا، اللاعب المتالق ولديه هدفين على المستوى الشخصي في هذا اللقاء. مهدي سالم زوران المحترف الصربي، مهدي سالم تقاطعات، هنا المحاوله والاختراق والتمرير على مستوى هنا ايضا البينيات الجميله. بدا اللعب للنور، بدا يركز
ويلعب بشكل جماعي ويعني ودائما العمل الجماعي كابتن عبد العظيم الهدف ياتي بسهوله وياتي بشكل جميل، متعوب عليه الهدف. اعتقد ان اللعب الجماعي يسهل مسؤوليه اللاعب اثناء التخليص، يخلص بشكل مريح. مصطفى خش في طريق واسع وقدر يصوب وهو مرتاح على الحارس، هذا خلاه يسجل الهدف الثاني الى النور الان كابتن عبد العظيم يدافع بطريقه 5-1 من تمان على يعني على اكثر اللاعبين ازعاجا يعني اذا ما تحدثنا عن الامكانيات. حسين المحسن ومصطفى الحبيب هو من يدافع عليه، يعني ما يعني هل هي يعني الطريقه المثاليه في الدفاع الان؟ انا اعتقد ان الدفاع ال5-1 لاعبين المحيط استغلوا الدفاع هذا واستطاعوا انهم يحصلوا فرص للتسجيل باختراقات من على 6. حسين الطويل يسدد، لكن هذه المره القراءه كانت من مهدي سالم بشكل ممتاز، وحائط صد يبعد الكره لخارج الملعب. رميه سلبي، هناك سلبي، خطا، او هناك رميه، طبعا رميه جانبيه للمحيط يلعبها، لكن يخطفها زوران يلعبها بشكل يعني لا ليس مطلوب حقيقه، لعبها بشكل سيء جدا، حاول يلعبها مباشره للمرمى، ولا كان الشهاب ابو دلال طبعا في المرمى، وبالتالي يحرز يعني يمنع هدف عن مرماه بسهوله، يعني لا يوجد عناء على الحارس. حسين الطويل صانع الالعاب والمميز فيه من خلال مجريات الشوط الاول، وهنا دخول للاعب حيدر عمران، و7 أمتار لحيدر العمران، وايضا هناك استبعاد لزوران للمره الثانيه. كابتن عبد العظيم في الدقيقه 12 لسه ما كملنا حتى نصف الشوط الاول، واستبعاد يعني لمره الثانيه لزوران المحترف الصربي، يعني محترف كابتن عبد العظيم في ربع ساعه، اقل من ربع ساعه يخرج استبعاد مرتين. هو لاعب يظل في النهايه لاعب، يمكن تكون الاخطاء. اعتقد ان الدقيقتين الاولى كانت تغيير خاطئ، والدقيقه الثانيه هذه عشان دخول، فتقدير الحكم كان كارت اصفر، لكن عنده دقيقتين فاعطاه الدقيقه الثانيه. اعتقد ان اليوم المحترف ما هو في يومه، ومثل اي لاعب ثاني يمكن يكون ما هو موفق في سلطان العبيدي تمريره الى مجتبى سالم، مجتبى يحاول الاختراق بشكل جميل وخداع جميل من هذا اللاعب المتالق، ويعني مواليد 1415 هذا اللاعب، وينتظر يعني مستقبل كبير، لديه رؤيه جميله، استفاد من تباعد يعني كابتن عبد العظيم المسافات من خلال منتصف الملعب، لم تكن المسافات مغلقه، واستطاع ان يذهب للتسديد وينجح في التسجيل. تغيير المكان يلغي مساله الزياده للفريق الخصم، وسوى عمليه موازاه، تغيير مكانه، استطاع انه يحصل فرصه للدخول 1 ضد 1. حسين المحسن، وهناك مهدي سالم، وايضا البطاقه الصفراء وكره لصالح النور، ولكن هناك ايضا بطاقه صفراء لمهدي سالم. هنا هشام العبيدي يحاول صناعه اللعب، سلطان لمهدي، مهدي لسلطان مره ثانيه، وهشام ومصطفى الحبيب، مصطفى يلعبها لهشام العبيدي، لمهدي سالم، لهشام، وتقاطعات هنا مجتبى سالم ايضا شقيق المهدي، وايضا محمد الغائب الاكبر عن صفوف النور بسبب الاصابه، طبعا النجم الكبير محمد سالم الذي قدم مستوى يعني كبير من خلال 15 جوله وموسم مثالي لهذا اللاعب. حسين الطويل يلعبها لحسين المحسن، حسين، وهناك تحضير لعمل عبد اللطيف الموفق. حسين المحسن مره ثانيه للطويل، حسين الى حسنين المحسن، ينزل مصطفى الحبيب يكتمل النقص، وهذا عمران حيدر عمران يسجل الهدف الثامن للمحيط، والمحيط يتألق، يسجل حضور مميز من خلال ربع ساعة أولى من الشوط الأول في اللقاء الثاني في هذا اليوم، هذا المساء الذي يلتقي فيه أيضا يعني قبل هذا اللقاء. وهنا أيضا تسديدة، ولكن تألق من إشهاب أبو دلال،
شهاب يتألق ويتصدى على مستوى يعني الدائرة، وهناك 7 أمتار لصالح النور. طبعا في اللقاء الأول التقى مضر والشباب، أو في اللقاء الأول عفوا التقى الابتسام والوحدة، والابتسام يعني يصنع الابتسامة لجماهيره من خلال اللقاء ومن خلال كسب اللقاء، لقاء الوحدة 24-22، بينما مضر أيضا والشباب ينهي مضر لصالحه ب 25-21. هنا 7 أمتار ناجحة لهشام العبيدي. إذن بدأ النور يقلص الفارق، يعني بدت 4 لصالح 8، وبدأ النور يأخذ